البنات، مطبخ آلاء الفيلاري. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه ديال واحد لي ميني كيك بريستيج. كيجيو زوينين، كيجيو رطيبين وكيجيو زوينين حتى في المنظر ديالهم. بالنسبه للمقادير ديال هاد لي ميني كيك البنات، غنحتاجو 3 ديال البيضات يكونوا متوسطين في الحجم من درجه حراره الغرفه. بالنسبه للبيض عندنا 3 البيضات، نحتاجو معاهم كاس ونص ديال الطحين، يعني 3 البيضات كاس ونص ديال الطحين، 4 البيضات جوج كيسان ديال الطحين. كنتمنى انكم فهمتوا لو برينسيپ البنات. كنحتاجو معاهم شويه ديال الشوكولات مقطع على هذا الشكل هذا. كنحتاجو معاهم 3 المعالق ديال السكر سنيده. كنحتاجو كذلك البنات الكاس ديال الزيت. كنحتاجو الدانون طبيعي بدون سكر. كنحتاجو جوج ديال الخمارات وكنحتاجو فانيلا. بالنسبه للطريقه ديال التحضير البنات، كنبداو ب3 البيضات. كنحطوا البيض عندنا هنايا في المول اللي غادي نخدموا عليه. نهرسوا 3 ديال البيضات. ضروري ملي كنبغيو نخدموا البيض البنات كنزيد واحد القبيصه ديال الملحه باش تحيد لينا الزفوريه ديال البيض كيف ما كنعرفوا. الو البنات، البيض درت مع قبيصه ديال الملح، غادي نطلعهم البنات بالخلاط الكهربائي ونرجع ليكم. بنات خدمت البيض حتى كيولي يبان على هذا الشكل هذا، كيبدا يبيض. لو طون اللي كيبدا يبيض ليا البنات كنزيد ليه سكر سنيده. كنزيدو سكر ديال سنيده وكنكملوا البنات التخليط ديالنا. بعد ما كيطلع لينا البيض مع سكر سنيده كيولي على هذا الشكل هذا البنات، شنو كنديروا؟ كنضيفوا فانيلا اللي عندنا، يعني لوغوت الفاني كيجي زوين في الكيك. كنضيفوا فانيلا وكناخذوا الكاس ديال الزيت اللي عندنا، كنبداو نخدموا بالدراب الكهربائي وحنا كنضيفوا في الزيت شويه شويه بشويه حتى وكان يكمل لنا البيض يطلع لنا البيض مزيان. بعد ما طلعنا البيض ديالنا شوفوا كيجي كيرجع بيض، كيبان لنا مكشكش بحال يعني بحال مطلعين البيض البيض. ملي كنكملوا السطلاع ديال البيض البنات شنو كنوصلوا لمرحله باش اننا كنضيفوا دانون مسوس والطحين. البنات بقاو معايا البنات. بعد ما كنطلعوا الخليط ديالنا كناخذوا دانون مسوس يعني بدون سكر وكنحطوه كنصبوه على الخليط على هذا الشكل هذا. بعد ما صافي ما كنبقاوش خدامين البنات بالباتور الالكتريك، صافي كنبقاو خدامين دابا غير بالمانيوال. صافي كنطلبوا البيض مع دانون مسوس. في هاد الساعه البنات كنضيفوا الطحين ديالنا. الطحين كنبداو نضيفوا فيه بشويه بشويه وحتى حسب الخليط كنحسوا به. يعني يبدا ما كنبغيوش الخليط يكون معقد بزاف، كيكون شويه يعني رطب شويه. النص ديال الطحين كنضيفوا معاه جوج، في الوسط ديال الطحين كنضيفوا الخمارات. كنبداو نضيفوا في الطحين شويه شويه على هذا الشكل هذا البنات. عرفتوا كتجي لاطاط كتبان هشيشه وخفيفه البنات. كنكملوا صافي حنا حطينا الطحين، غنزيدوا جوج خمارات على هذا الشكل هذا. صافي مع الخمارات كنزيدوا شويه ديال الطحين.
يعني هنا قلت لكم الطحين عندي كاس ونص، يعني 3 البيضات معاهم ديما النص ديالهم كيسان ديال الطحين. نقدر انا هاد كاس ونص وما نديرهمش كاملين، حيت انا كنبغي لاباط شويه تكون خفيفه باش كيجيو خفافين ما كيجيوش ثقال. صافي كنبقاو نخدموا في العجين ديالنا اولا لاباط ديال الكيك. البنات صافي صبينا الطحين كامل اللي عندنا، انا صبيت داك اللي كان عندي كامل كاس ونص. كيشوفوا كيجي البنات الخليط ما كيجيش ثقيل بزاف. صافي في هذه المرحله كنوصلوا للمرحله النهائيه البنات، هي كنضيفوا هاد الحبيبات ديال الشوكولات، كنضيفوهم على هذا الشكل هذا. صافي وكنخلطوا البنات كلشي صافي، وكنجيبوا المولات اللي غادي نديروا فيه الكيك ونصبوهم فيهم. الو البنات صافي ما كنخلطوش بزاف ملي كنصبوا الشوكولاته البنات، كنحركوه شويه هي وحتى كان يندمجوا لينا. صافي البنات هذا هو الخليط النهائي ديالنا ديال الكيك ديالنا. صافي البنات انا غادي نجيب الليمون فاش غنصبوهم ونرجع لكم. البنات عمرت الليمون ديالي بالكيك. الوغ صافي درتهم في الطاوه اللي غندخلها للفران. الفران كيخصو يكون مسخون من قبل، يعني تقريبا 180 درجه. صافي كنت ملي كنجيو ندخلوهم يعني كنشعلوا لهم من التحت حتى وكان يطلعوا، حيت كيف ما كيبان لكم راني ما عمرتش الليمون ديالي كامل يعني بزاف، يعني راه فيهم النص فايت شويه. صافي حيت راهم مازال غادي يطلعوا. الوغ البنات انا غادي ندخلهم دابا الفران باش يطيبوا ليا، وان شاء الله نرجع باش نوريكم الشكل النهائي ديال لي ميني تارتليت ديالنا. يلا البنات، اولا لي ميني كيك ديالنا. يلا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لي ميني كيك ديالنا. كيجيو على هذا الشكل هذا، كتجي لاباط ديالهم البنات رطبه بزاف كيف ما كتشوفوا، كيجيو فريمون رطبين بزاف كيف ما كيبان لكم البنات. كنزوقوهم على هذا الشكل هذا. انا درت فيهم الشوكولا من الداخل اللي دوبته وخلطته مع داك دانيت شوكولا، كنخلطهم كنديرهم هنايا في هاد الحفره وكنزينهم باللوز مهرمش بحال هكا. الا بغيتو يمكن لكم تزينوهم كذلك باللوز ايفيلي، يمكن لكم تخليهم بحال هكا كيف الشوكولا، كيف ما يعني الطريقه كيف ما بغيتو تزينوا كتزينوا. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو غزالين زوينين صراحه. كنتمنى انكم تجربوهم وكيف ما كنقول لكم ديما الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي يا ريت لو انكم تضغطوا على الزر الاحمر اللي هو صابوني اشتراك او سبسكرايب، وإلا عجبكم الفيديو تخليو ليا جيم وكومونتير بالراي ديالكم في الوصفه ديال هذا النهار. يلا البنات تهلاو في ريوسكم، وكيف ما كنقول لكم ديما ربي يعوين.